وجدنا العتبة الحسينية حقيقة في المشافي في التخفيف عن الأمراض المزمنة، والآن حقيقة في هذه الأكاديمية أكاديمية السبطين أو مؤسسة السبطين أكاديمية التوحد. هذه أعتقد أنه متقدمة الآن على كل الأكاديميات والمعاهد التي تقدم تخفيف المعاناة عن المصابين بالتوحد في كل المحافظات العراقية. ما شاهدناه في هذه الأكاديمية هو الخبرات الأجنبية والخبرات العالمية كيف حقيقة جسدت في هذا المعهد بطرق متنوعة ومتعددة وبأنماط وأشكال أيضا مختلفة، أحيانا في الألوان، أحيانا في الأصوات، أحيانا في اللمس، أحيانا في النطق. ما تشاهد صرح كهذا صرح الأكاديمية بكل هذه القاعات وبكل هذه الإمكانات، تطوير مهارات، وأيضا حتى قضية علاج النطق. اليوم عندما شاهدنا نحن الوفد الذي جئنا به إلى هذه الأكاديمية